باسم ثوار البصرة الأحرار بعد انطلاق الهاشتاج اللي طلقته ساحات الاعتصام الأخرى. إن شاء الله نقول لكم احنا ايد وحدة واخوان وياكم، وللموت ما نعوفكم وما نضعف. شو تقولون؟ البصرة ما تضعف، البصرة رجالك حربيين، واحد ينعد ب100. البصرة رجالك حربيين، واحد ينعد ب100.